عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 672 وفيها نتحدث يعني ببعض من تفصيل عن فاسعوا إلى ذكر الله. يعني إيه معنى ذكر الله؟ لأن ربنا قال فاسعوا إلى ذكر الله. فواحد يقول لك طب أنا أسعى على ذكر الله، إيه ما ممكن أسعى على ذكر الله وذكر النبي وذكر الوالي وذكر السلطان؟ لا، لما ربنا سبحانه وتعالى يقول فاسعوا إلى ذكر الله بمعنى فاسعوا إلى ذكر الله وحده. وذكر غير الله يعني ايه؟ يعني منع ذكر اسمه جل وعلا. يعني لما تذكر واحد، هو ده الشرك. هو الشرك ايه؟ هو الشرك معناه ان انت تنكر وجود الله جل وعلا؟ لا، ان انت بتجعل معاه شركاء. الكفر معناه ان انت بتغطي على الفطرة السليمة لا اله الا الله بالاعتقاد في آلهة مع الله أو أولياء مع الله. الله وحده هو الولي الحميد، أنت بتحط معاه أولياء تانيين. يعني قل أفغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض، فأنت بتحط معاه أولياء تاني. يبقى إذن حين يذكر مع ربنا واحد تاني ده معناها كفر بالله سبحانه وتعالى. ومعنى ذكر الله يعني ذكر الله وحده. من أجل هذا ربنا سبحانه وتعالى قال ومن أظلم من منع مسجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. هم عاملين مساجد وبيذكروا فيها اسم ربنا، لكن بيذكروا أسماء آلهتهم وأوليائهم. إذا ده خراب، يبقى إذا ده منع لذكر اسم الله وحده. وربنا سبحانه وتعالى ذكر إن شأن المنافقين المشركين إن هم يرفضون أن يذكر اسم الله وحده. ربنا سبحانه وتعالى قال وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. خلي بالك، وذكرت ربك في القرآن وحده. وحده يعني ذكرت ربك وحده في القرآن وحده. إذن ذكر الله يكون وحده ومن خلال القرآن وحده. كلمة وحده ترجع إلى على رب العزة وعلى كتابه الكريم. وربنا سبحانه وتعالى يقول وذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. يعني ده اللي يعني يحدث بالظبط. يعني من خلال خبرتنا لما كنا بنخطب ولما كنا بنحضر، ان لما اقول لك قال الله ما حدش يتحرك، لما اقول لك قال رسول الله عليه الصلاه والسلام كلهم. يعني اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالاخره لما تذكر ربنا اسمه وحده، لكن تذكر الذين من دونه على طول تسمع التهليل والت الى اخره. واحد يقول لي طب ما هو يعني ربنا ذكر في القرآن الكريم أسماء ناس، يعني ذكر أسماء ناس متقين. قال أذكر في الكتاب مريم، قال أذكر في الكتاب إبراهيم، وأذكر في الكتاب إسماعيل، وأذكر في الكتاب إدريس، وأذكر عبدنا داود، وأذكر عبدنا أيوب، وأذكر عبدنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب وأولي الأيدي والأبصار، وأذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأبكار. ربنا ذكر الناس دي والأنبياء دي. وبرضو ربنا سبحانه وتعالى ذكر الناس دي هل لتقديسهم والله لمجرد مدحهم جل وعلا وإثبات عبوديتهم لله جل وعلا. يعني نوح أنه كان عبدا شكورا، إبراهيم بهذا النظام لم يذكرهم في القرآن الكريم، ودي قصص قرآني، لم يذكرهم كتقديس، لكن يذكرهم باعتبار القصص وكانوا أنبياء إلى آخر. وربنا سبحانه وتعالى برضو ذكر الكافرين. يعني ذكر زي ما ذكر إبراهيم وذكر إبراهيم لأبيه آزر، ذكر اسم آزر. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون، ذكر أسماء الناس دي. هنا يعني ذكرهم بالذنب كما ذكر الأنبياء بالمدح، ذكر أعداء الأنبياء والضالين بعضهم يعني بأسمائهم بالذنب. وربنا سبحانه وتعالى قال للعرب لقد أنزلنا لكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. يعني القصص عن العرب وموقفهم من النبي عليه السلام مذكور في القرآن الكريم، لكن مذكور طبعا في ناس كويسين سابقين أولين من المهاجرين والأنصار، وفي منافقين وفي كذا وفي كذا. ده قصص قرآني عن بشر زي القصص القرآني عن الأنبياء عن بشر،
زي القصص القرآني عن فرعون والضالين عن بشر. إذا بقى معنى الذكر بالنسبة للبشر يختلف على حسب السياق، سواء كان مدحا أو كان ذما، لكن كله يظل في إطار إنهم بشر. لكن ذكر الله سبحانه وتعالى ده عبادة، ومعنى عبادة إذا معناها لا يذكر معه إلى جانبه مخلوق جل وعلا، خصوصا وأقم الصلاة لذكري، يعني لتعظيم الله جل وعلا، إفراده وحده جل وعلا بأنه المستحق وحده للتحميد والتقديس والتسبيح والتعظيم جل وعلا. وربنا سبحانه وتعالى قال فاذكروني اذكركم واشكروا ولا تكفروني والذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين. ان حين تذكر الله سبحانه وتعالى فالله سبحانه وتعالى يذكرك، ومن اجل هذا لابد اذا كنت مؤمنا ان تستعين بالصبر والصلاه على كل شيء، لكي يذكرك ربك جل وعلا برحمته وبفضله وبنعمته. من هنا فان حكايه يعني ذكر الله جل وعلا معناها ذكره جل وعلا وحده في الصلاه، في خطبة الجمعة، وقلنا المفروض خطبة الجمعة تكون بقراءة القرآن، وفي التسبيح جل وعلا له جل وعلا، ده معناه ذكر الله جل وعلا. لا يذكر بالتعظيم والتقديس شخص إلى جانب رب العزة جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي فرنجكم والعطاء القرآنية في قناة القرآن في موقع القرآن. تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.